بصيام شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من فتح لهم أبواب الرحمة والرضوان ووعدوا دخول الباب من أبواب الجنان، كما أخبرنا النبي الآخر الزمان إن في الجنة باب قالوا له الرؤيان لا يدخله إلا الصائمون شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من أنزل القرآن على نبينا في أشرف الليالي من ليالي شهر رمضان، وجعل قيامها خيرا من قيام ألف شهر بالعدل والإحسان، وأرسل في الملائكة لتبليغ السلام على كافة أهل الحق والإنكار، وغفر لهم جميع الكبائر والعصيان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ثم الصلاة والسلام على خير الورى بدر الدجى نور الهدى صاحب كعبة كوثر أو أدنى رسول الثقلين نبي الحرمين إمام القبلة شفي الأمم في الدارين خاتم النبي رسول رب العالمين صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه خلفاء الراشدين، خصوصا على الإمام سيد الأهل العرفان خليفة رسول الله في كل مكان أمير المؤمنين أبي بكر الصديق الصادق الشفيع رضي الله تعالى عنه. وصلى الله تعالى عليه وسلم. زكاة الفطر طهور الصيام من اللغو والرفث وطعامه للمساكين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم أجمعين، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وانطلق له اللسان وعلمه البيان، وأيم للصيام من شهر سنة شهر رمضان. الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثبتوا قلوبكم بالطاعات، والصلاة على محمد المصطفى صاحب الشفاعات. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباده الصالحين وعلى آل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام وللمسلمين ببقاء سلطنة